الله يرحم لكم والدين، ما جيبوا هاد الام بنتها اللي عندها، دخلوا بخيط ابيض، واللي باغي شي خيط كحل غير يبعد، ما يدير حتى مجهود، غير بعد. جمعوا هاد السيدة ببنتها. الناس اللي ساكنين في طنجه واللي حداكم هاد الناس، ما تدخلوا شي حاجة زوينه. راه الوالدين خط احمر. كانت امي خايبه، كانت امي خايبة زوينه، كانت امي فاسده، كيف ما كانت هاد امي كتبقى امي، كتبقى امي. راه سيدي ربي وقال لك واخا يكونوا كافرين بيا طيعهم. لا الناس راه الناس اللي كيقولوا زعما تواصلوا مع سلمى، سلمى والله الا دوينا معاها مع فطور راه شي ساعه. وانا حنا راه كندويو مع سلمى، انا وساميه مع مكالمه، راه حتى سلمى غير راضية على هادشي. ما عجبهاش الحال وما غادي تخرج. قالت لك دوي بحتى شي فيديو، بحتى شي live، بحتى شي حاجه. قالت لك ما غنخرج ندوي، وهذيك راه كتبقى وهذيك كتبقاو عائلتي. على داكشي مشات ضربتني بديك ستوريات وديك الفيديو. mais دابا لا كدوي هي على دابا، قالت ما عمرها مازال غتخرج بشي حاجه. لا لا، صافي دارت كلشي، مشات تما زعما انا العائلة راضيين على هذا الشيء، راضيين ومرحبين بيا وهذا. بنتي اختي راضيين مين هما راضيين؟ علاش اختي مشيتي ديك الدقيقة؟ كل عمرك كنتي كتمشي لعندهم، كنت كتقولي لي انا عاود نوصلك ونخرج بحالي. دابا ولات ماماك اللي خايبه.